سلام البنات، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد مع مطبخي ومطبخكم المتواضع. البنات، مطبخ وتدابير ام سجا. اليوم حبيباتي كما راكم تشوفوا ان شاء الله راح نعمل مع بعض شربات او ليمونه او عصير الليمون منتعش روعه. البنات، جبت لكم ريحه رمضان اليوم. البنات حبيباتي، نرحب كامل المشتركين الجدد والقدم الزينات، واذا عجبكم الفيديو حبيباتي حطوا لي لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وصلوا كامل على الرسول المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ويلا نبدا الفيديو بسم الله مع بعض. عندي هنا البنات 3 حبات تاع قارص حبيباتي متوسط الحجم كما راكم تشوفوا البنات. اذا كبرت الحجم ديروا زوز، ولازم تكون فيها شوي ما تمسوها هيك تلقاها شوشه حبيباتي. وعندي كأس الا ربع تاع السكر، وعندي نصف كأس تاع الحليب، و باش نسمها ب مغرف ماء الزهر وشوية وريقات نعناع حبيباتي. وإذا ما عندكمش نعناع ديروا شوية لافاني. أنا حبيت نسمها بشوية نعناع، لذلك نستغنى عن عفوا نستغنى عن لافاني. كما راكم تشوفوا حبيباتي نجيبوا شو راح تستعملوا ونبرش 3 حبات تاع القارص البنات، نبرشهم ما ننزلوش الطبقة البيضاء غير هيك كما راكم تشوفوا البنات، نبرشوا غير الطبقة الصفراء. نبرش 3 تاع القارص حبيباتي. شوفوا البنات هنا بعد ما برشت 3 حبيبات تاع القارص تاعي كما راكم تشوفوا البنات برشتهم، نحطوا على زاز تاع القارص هذاك نحطوا كأس الا ربع تاع السكر كما راكم تشوفوا حبيباتي. واللي تحب الحلاوة دير كأس، ماشي مشكل البنات، كل واحدة والذوق تاعها. نخلط هذاك السكر مع الزيت جيدا حتى مكونات السكر، حتى المكونات السكر والقارص يتجانسوا البنات. هذيك حبيبات السكر تتلون كامل بهذاك الجست حبيباتي، ما توليش بيضة، لازم تخلطوا جيدا جيدا البنات. هذا السر الاول تاع نجاح الشربات البنات، خلطوا جيدا جيدا حبيباتي. شوفوا البنات نحطها على جنب ونجيب نعصر 3 حبيبات القارص حبيباتي كما راكم تشوفوا الزينات. 3 حبيبات قارص نعصرهم جيدا جيدا حتى ما يبقاش في هذيك القارص ولا قطرة عصير الليمون البنات. ما راكم تشوفوا حبيباتي، جربوها الزينات، تجيكم واحد الشربات واحد الليمونه هايلة البنات، بالاخص كي تزيدوا تدرولها نسموها بوريقات تاع نعناع حبيباتي. ان شاء الله نكون نفيدكم ونعطيكم شوية افكار، وان شاء الله نكون منوعة شوية في الفيديوهات حبيباتي، ان شاء الله نكون على حسن الظن تاعكم الزينات. وبرطاجوا قناتي حبيباتي، وبهمتكم الزينات نوصل 100,000 ان شاء الله البنات. شكرا حبيباتي على تعليقاتكم الزينة لكيفكم، نشكر كامل اي وحده علقت لي وحطت لي لايك حبيباتي، نشكرها من كل قلبي، وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمناو الزينات وما في خاطركم حبيباتي، يحقق خيركم ان شاء الله الزينات. شوفوا البنات بعد ما صارت 3 تاع حبيبات تاع القارص كما راكم تشوفوا، عطتني هذه الكمية حوالي كأس او كأس الا ربع تاع عصير القارص، نضيفها على هذاك السكر والجست. راكم تشوفوا الزينات. نضيفوا على مبشور القارص والسكر، وعندي هنا ورقات نعناع قليلة، نسبة قليلة البنات، واللي حابة تزيد حبيباتي. عندي هنا مغرف تاع ماء الزهر ونضيف نصف كأس تاع الحليب البنات. كما راكم تشوفوا الزينات، وجربوها حبيباتي، ما نحكي لكم شحال الريحة راهي تعبق البنات. جربوها بهذه الطريقة ما راحش تندموا. ونضربوا كامل المكونات هذه، نضربوها بال bras mixeur الزينات. شوفوا البنات بعد ما خلطتها بال bras mixeur، شوفوا حبيباتي، شوفوا هذيك الكشكوشه روعه البنات، روعه البنات، والريحه تعبق حبيباتي، روعه. نقدرش نوصف لكم الزينات. نجو للماء، نحط الكأس الاول تاع الماء ونضرب بال bras mixeur الزينات. شوفوا البنات بعد ما ضربتها بال bras mixeur جيدا، شوفوا حبيباتي نجو دركا للماء. انا حطيت الكأس الاول تاع الماء كما راكم تشوفوا الزينات، حطيت الكأس الاول تاع الماء، نزيدو الكأس الثاني ونزيدو الكأس الثالث والكأس الرابع البنات. انا حطيت 4 كيسان ماء ونصف كأس حليب والليمون على حسب ما تخرج حبات القارص تاعكم البنات. انا حوالي خرجت لي كأس تاع عصير الليمون. شوفوا حبيباتي القوام، وكيما تحبوا القوام تاعها البنات، جارية خاثرة كيما تحبوا الزينات. شوفوا حبيباتي حضرت الشربات معايا، شوفوا الزينات روعة حبيباتي روعة. نزيدوا لها tranche هيك تاع القارص. شوفوا البنات علامة روعة حبيباتي، روعة روعة الزينات روعة. نصب لكم شوية تشوفوا معايا. شوفوا البنات جربوها حبيباتي، جربوها ما راحش تندموا الزينات، روعة الزينات، علامة تقتل بالبنة الزينات، تقتل. والريحة البنات ما نحكي لكمش تعبق. شوفوا الزينات روعة حبيباتي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله البنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله الزينات. شوفوا حبيباتي، شوف هذيك الخثورة روعة الزينات، شوف هذيك الكشكوشة الزينات علامة روعة البنات. جربوها البنات بهذه الطريقة ما راحش تندموا حبيباتي. و سجلوا الفيديو عندكم لرمضان الزينات ان شاء الله اذا حيانا الله. شوفوا الزينات روعة البنات روعة، والريحة ما نحكي لكمش حبيباتي. وهذا وقت الليمون الزينات رخيص شوي، جربوا هذه الشربات علامة في البنة زينات. وإلى هنا الزينات نكون وصلت معكم إلى نهاية الفيديو، إلى نهاية وصفتنا. إن شاء الله تعجبكم البنات، وحطوا لي لايك حبيباتي إذا وصلتوا لهذه المرحلة، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد. أم سجا وملتقى آخر وفيديو جديد حبيباتي، وسلام الزينات.